Bon, هاد la vidéo هادي راح نديرها على يعني الشعب الرخيص تاع الجزائر. المراركة royal وناضو داروا قلبو، بارك الله فيهم، الله يبعد عليهم البلا والمصائب. Mais نتوما يا الجزائريين علاش ما تنوضوش؟ لا خاطر 95% النساء اللي يخدموا في الجزائر، اللي نساكم وبناتكم اللي يخدموا عليكم، c'est normal ما عندكمش. علاش تحس؟ Puisque مرتك تخدم، اختك تخدم، بنتك تخدم، وانت قال الرسول وقال النبي وقال الزبي. نوضوا حرق حتشوني يماكم يا ولاد القحاب، يا اللي نساكم وبناتكم يخدموا عليكم. نتوما ما نعدين شعب الجزائر.